السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال. واخيرا رجعت اليوتيوب. اول حاجة بغيت نشكركم من قلبي على كل الرسائل اللي توصلت بها خلال هذه السنوات، سواء عن طريق امينه في الانستغرام او عن طريق زينب في الواتساب. فعلا حسستوني انني ما غبتش عليكم وبقيتوا معايا بقلبكم، ورسائل زوينة بزاف ونقيه وعفويه. المهم رسائل واعرة واعرة بزاف، وتقدر تكون هاد الرسائل هي اللي خلاتني رجعت دابا. هاد الفيديو هذا صورته كان شوية باقي البرد وكان خصني نحطو، وقلت خليه يكون اول فيديو بما انكم كتبغيو بزاف الروتينات، وهي اللي كانت كتطلب ليا بزاف خلال هاد السنوات. فينا هما روتيناتك جيهان، توحشنا روتيناتك، يعني كلمة روتين تعودت بزاف خلال هاد السنين اللي غبت فيها. كنظن وقيلا 4 سنين وقعت بزاف د الحوايج، كاين خيبه وكاين زوينة، لكن اهم حاجة في هاد السنوات هو انني تعلمت بزاف د الحوايج اللي انا مستعدة نشاركها معكم في هاد الرحلة، وان شاء الله كل مرة نقدر نعاود لكم حاجة من الحوايج اللي طراو. لكن اليوم بغيت نبدا فيديو خفيف وروتين خفيف. كنتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم، وخليوا لي تعاليقكم وارائكم اللي كنتسناها باش نقراها، واشنو باغيين تشوفوا من بعد، واشنو خصكم واشنو محتاجين، يعني اشنو الفيديوهات اللي غادي تقدر فعلا تفيدكم. انا صورت بعض الفيديوهات اللي هي واجدة غادي نبدا نحط فيها، ومن بعد نبدا نحط داكشي نتوما اللي كتطلبوا. ندخلوا دابا للروتين. اولا روتين البشرة ديالي باقي هو اللي تزاد هو الفيتامين سي، يعني كنغسل بالغسول الاخضر لانني وجهي معرض للحبوب، لانني عندي حبوب هرموني. كندير من بعده الماء ورد نقي باش يحيد داك ال calcaire ديال الماء ويقاد ليا ال pH ديال البشرة. من بعد كندير الفيتامين سي، كندير المرطب واقي شمس ومرطب الفم. بما انني كندير تمارين ديال الاوزان كان خصني ضروري ناخذ الاوميغا 3. بغيت نعرفكم بيانكي، معايا دابا واحد 4 سنين ونص تقريبا كنظن. الناس ديال انستغرام كيعرفوه، الناس ديال يوتيوب ما كيعرفوش، لانني ديك الساعة كنت ما بقيتش في اليوتيوب. داز معاه بزاف الحكايات، شي نهار نعاود لكم حكايته. لا والو والو ما تخافش، والو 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 مامي ما تخافش، اسمع شي خبطه ما تخافش ما تخافش، حنا زوينين، حنا كاين والو كاين والو كاين والو. اشنو بغيتي جدي؟ وانا شحال كيخاف. صافي يلا سيت، انا جاية حداك انا جاية حداك انا جاية حداك انا جاية حداك. يلا انا صافي، يلا انا صافي، حنا جينا ما نديرو والو، حنا ما غنقضيو والو، غنجلسو حداك حتى. يلا اجي نريحو، نزيد نريحو شوية عاد نصورو عاوتاني. يلا بغيت نتقاسم معكم واحد المعلومة. هاد المشطه هادي من احسن المشطات اللي جربت في حياتي، واعرة بزاف، كدير مساج للفروه، بلا ما تجرحها، والشعر ما كتنتفوش. انا ما عقلتش من خديتها صراحة لانها شريتها شحال هادي، لكن ها نتوما la marque الا لقيتوها غير هي عندكم من التقليد. لان بحال مثلا هادي كنت خديت شي حاجة من ال parapharmacie على قبل سناني وصيفطوا لي هاد المشطه هادي cadeau، صدقت هي زوينة هاد المشطه. ولكن الاخرى اللي وريتكم الاولى احسن منها. منين عجبتني مشيت بغيت ناخذ بحالها، خديت هادو لا علاقة، قاصحين لا علاقة بها. donc هما كيشبهوا لها ولكن راه لا علاقة. يعني خصكم تجربوا المشطه، جربوها في شعركم باش تشوفوا. Normalement يانكي كنخرجوه في الصباح بكري، لكن حيت اليوم السبت كنديوه للعين دياب. خدينا راحتنا شوية ودابا غادي نخرجوه يدير les besoins ديالو وتا هو يفوج شوية. عارف راسو وصل. لقاء الجبابرة. يلا مامي يلا ينكي يلا على ضروري ما كنعاود الواقي الشمسي، كتعاوديه كل ساعتين. دي معاك مراية وواقي شمسي في ال sac. اذا ما كنتيش كديري ال fond de teint ساهل القضية، كل ساعتين كديريه. اذا عرفتي راسك كتنساي حتى واحد، مثلا كنتي كتسوقي حتى واحد في الطوموبيل وواحد في الدار. ودابا كنعاودو كل ساعتين، لا لوجهي لا لايدي، مراية صغيرة تيك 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 ضيا ضيا. وصلنا لنهاية الفيديو. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم وتكونوا استفدتوا من بعض المعلومات اللي فيه، وان شاء الله الفيديو القادم غادي يكون على الحبوب الهرموني، لان انا شخصيا كنت كنعاني منه، وكانت كتنوض لي 3 4 الحبات وفي الدقن، خصوصا في الدقن، وما كيبراوش دغيا. دابا الحمد لله في العود ما كانت تنوض ليا 3 4 ولات كتنوض ليا وحده وكتمشي بسرعة. غادي نعطيكم الروتين الكامل اللي واعر من بعد ما جربت بزاف الاشياء، يعني نعطيكم العصاره والخلاصة باش ما تبقاوش تمشيو لا هكا لا هكا، وثيقوني غادي ينفعكم بزاف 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 بزاف. سنعطي لكم من نيتي الخالصة. صافي البنات، نهار غنحطوا فيديو راه غادي نعلمكم في انستغرام اننا حطينا الفيديو، و activiw ال notifications بالنسبة للناس اللي ما عندهاش انستغرام باش يوصلكم notification من اليوتيوب انني راه حطيت فيديو. وشكرا لكم وتهلاو ليا في ريوسكم بزاف، ونتلاقاو قريبا.